دعاء عكاشا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا كثير النوال ويا دائم الوصال ويا أحسن الفعال. اللهم إن دخل الشك في إيماني بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الكفر في إسلامي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الشك في توحيدي إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل العجب والكبر والرياء والسمعة في عملي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الكذب وجرى الغيبة على لساني ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الخطرات والوسوة في صدري إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل التشبيه في معرفتي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قدرت علي من
فلم أرضه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما وليتني من آلائك فلم أؤد حقه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما مننت به علي من الحسنى فلم أحمدك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما ضيعت من عمري بما لم ترض به ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أوجبت علي من النظر فيك فغمضت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قصرت أملي في رجائك منك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أعهدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول
وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن استعنت من غيرك في النوائب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أصلحت سيئاتي بفضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق